السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد في قناة هند شانيل. أتمنى تكونوا بألف خير. اليوم إن شاء الله نقدم لكم وصفة لعلاج طبيعي للسعال الحاد والزكام. طبعا أغلبيتنا في هذا الفصل اللي هو فصل الخريف كنعانيو من نزلات البرد والسعال والتهاب اللوزتين، والكثير منا يبحث عن وصفات طبيعية تفاديا للمضادات الحيوية أو أدوية صيدلية. هذه الوصفة فعالة ومضمونة إن شاء الله. هنا في هذه الوصفة عندي لكم نص برتقالة وملعقة صغيرة ديال الزنجبيل وملعقة كبيرة ديال العسل. هنا غادي ناخدو كاسرونة كيف ما كتشوفوا انا درت فيها الماء، غنوضع فيها هاد نص ليمونة بهاد الطريقة هادي، يعني عندي راه مقلوبة، وغنزيد عليها نص معلقة ديال الزنجبيل وغنشعل عليهم النار حتى يغلاو ونرجع لكم من بعد. كيف ما كتشوفوا معايا ها هو البرتقال والزنجبيل هما كيطبخوا. غنبقاو نحركوا في هاد نصف ليمونه بهاد الطريقه هذه حتى نتاكدوا انها ولات ناضجه، ونخليوها تبقى تطبخ حتى يولي الماء قليل في الكاسرونه، ونتاكدوا انها نضجت مزيان. من بعد غننزلوها من فوق النار. كيف ما كتشوفوا معايا هذه هي الليمونه بعد ما طبخات في الماء والزنجبيل كتولي طازجه بهذا الشكل. غناخذوا ملعقه ديال العسل الطبيعي او العسل الحر وغندهنوا بها السطح ديال هاد البرتقاله او الليمونه بهذا الشكل هذا. من الاحسن تستعملوا عسل يكون طبيعي، وحاولوا تفادوا العسل ديال السكر او العسل الاصطناعي. وغادي تخليوه 5 دقائق ومن بعد غتناولوا هاد البرتقاله بالكامل. انا غادي نرجع لكم قبل الوصفه وبعد باش تشوفوا الطريقه كيفاش كنحيدوا الليمون من القشره ديالو. كيف ما كتشوفوا معايا هذه هي البرتقاله بعد ما تناولتها بالكامل. بعد ذلك نذهب مباشره الى النوم ونتغطى جيدا. هذه الوصفه في اليوم الاول غتعطيكم نتيجه، لكن اذا كان السعال حادا يجب استعمالها يومين الى 3 ايام. كنتمنى الوصفه تفيدكم وتنال اعجابكم. ما تنسوش الضغط على زر لايك وايضا الضغط على زر الاشتراك في القناه. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله، وشكرا.